دونك كيف ما قلنا عندنا لي كوردوني ديال ا، عندنا لي كوردوني ديال بي، مطلوب منا هو نلقاو الجيزمون ا بي والجيزمون بي ا. دونك ننطلق من دوك لي ديمارش لي شفنا، قلنا بانني الا بغيت نكالكولي لو جيزمون ا بي، اول حاجه غنكالكولي هي دلتا اكس ا بي و دلتا يكريك ا بي. دونك دلتا اكس ا بي اللي كتساوي لي اكس بي موان اكس ا، و دلتا يكريك ا بي اللي هي يكريك بي موان يكريك ا. دونك غنحط القيم ديال لي زيكس و لي زيكريك ديالي، كنلقى بان دلتا اكس ا بي كتساوي ليا 582.85، و دلتا يكريك ا بي اللي كتساوي ليا موان 174.21. دونك كندوز باش نحسب تيتا ريدويت اللي هي لارك طونجونت ديال القيمه المطلقه ديال دلتا اكس على القيمه المطلقه ديال دلتا يكريك، اللي هي لارك طونجونت ديال هاد 582.85. هادي سالبه كترجع موجبه اللي هي 174.21. دونك الكالكول ديالها كيف ما ديجا شفنا اللي قلنا بان راه لارك طونجونت راه هو طونجونت موان زان. دونك شنو غادي ندير؟ دونك سوا كندير لارك طونجونت من الديبار، اولا نقدر ندير هادي انني كندير 582.85 مقسومه على 174.21 كندير كتساوي. دونك من بعد كندير شيفت طونجونت باش تعطيني طونجونت موان زان. دونك كندير ديال انس ديال اخر قيمه اللي هي هادي كتساوي ليا، دونك كتعطيني هي 81.5099. ديما في لي جيزمون اولا في تيتا ريدويت كناخدو 4 ديال الارقام مورا الفصيله. دونك لقينا دابا تيتا ريدويت، من بعد كنشوف الاشاره ديال دلتا اكس مع الاشاره ديال دلتا يكريك. دونك هنايا عندي دلتا اكس بوزيتيف وعندي دلتا يكريك نيجاتيف. دونك شكون اللي عندي فيه دلتا اكس موجب و دلتا يكريك سالب؟ الا رجعنا لهنايا دلتا اكس بوزيتيف و دلتا يكريك نيجاتيف، دونك الدوزيام كوادرون وبالتالي راه الجيزمون كيساوي 200 موان تيتا ريدويت، 200 موان تيتا ريدويت اللي هي 200 ناقص 81.5099 اللي غنلقاوها هي 118.49.001. دونك لو جيزمون ا بي هو هذا، واللي ديما قلنا راه انه محصور ما بين 0 وما بين 400. دونك هنا لقينا لو جيزمون ا بي. دونك الى حاولنا نحسبو لو جيزمون بي ا، دونك لو جيزمون بي ا نفس الطريقه خصنا نحسبو لو دلتا اكس بي ا. دونك الى بغينا لو دلتا اكس بي ا ما هو الا اكس ا موان اكس بي، وبالتالي راه هو موان غادي تقلبوا لنا هادو، دونك غيتقلبوا لنا هاد لي زيكس هادو، وبالتالي غادي يولي هو موان دلتا اكس ا بي. دونك راه لو دلتا اكس بي ا هو موان دلتا اكس ا بي اللي هو ناقص 582.85. نفس الشيء بالنسبه لي دلتا يكريك بي ا اللي هي موان دلتا يكريك ا بي اللي هي 174.21. دونك انا كانت بالموان غتولي هنايا بالبلوس. تيتا ريدويت غتبقى هي علاش؟ حيت ديجا كنخدمو بالقيمه المطلقه، وهنايا راه يلاه لو سين اللي تبدل ليا. دونك تيتا ريدويت غتبقى هي اللي هي 81.5099. شكون اللي غادي يكون عندي الفرق هنايا؟ هو الاشاره ديال دلتا اكس و دلتا يكريك. دونك هنا غتولي عندي دلتا اكس سالبه و دلتا يكريك موجبه. دونك اش من كوادرون اللي عندي فيها دلتا اكس سالبه و دلتا يكريك موجبه اللي هو الكاتريام كوادرون، وبالتالي لو جيزمون راه هو 400 موان تيتا ريدويت اللي كنلقى فيه هو 318.49.01. دونك هنايا الى لاحظت شنو هي العلاقه ما بين لو جيزمون ا بي و لو جيزمون بي ا. دونك انا لقيت 118 فاصله وهنا 318 فاصله. دونك هنا كنلقاو بان راه لو جيزمون بي ا كيساوي ليا لو جيزمون ا بي بلس 200. دونك واش هاد العلاقه ديما صحيحه ولا لا؟ غادي نشوف. دونك الا جينا لهنايا نعاود نرجعو للشيما ديالنا ديال قبيله اللي هي عندي 2 بوان ا بي. دونك عندي لو نور لومبير حطيناها في الاو حطيناها في البي، لقينا لو جيزمون ا بي وعندي لو جيزمون بي ا. دونك الا درنا واحد البرولونجمون ديال هاد لا ديريكسيون هنايا كنلقى بان هذا راه هو لو جيزمون ا بي. دونك هاد لونغل هي هادي 2 باراليل كوب بار
باغ ان دروات ولا اون دروات. دونك هنايا راه عندي واحد لا دروات وعندي دو باراليل، دونك هادو راه جوج ديال الزوايا اللي غادي يكونوا متساويين. دونك عندي هذا هو لو جيزمون ا بي وعندي هذا هو لو جيزمون بي ا. دونك شنو هي العلاقه هنايا بصفه عامه ما بين هاد لو جيزمون ا بي مع لو جيزمون بي ا؟ دونك راه لو جيزمون بي ا راه هو ا بي بلس هاد لونغ اللي هي 200. دونك حنايا بصفه عامه شنو كنقول بان لو جيزمون ا بي ايت ايغال لو جيزمون بي ا بلس او موان 200. علاش درنا بلس او موان 200؟ تفاديا باش اننا لنفترض ان هاد لو جيزمون ا بي كان فيه 200 وزدنا له 200 اخرى، فين غادي نوليو؟ دونك غادي نفوتو 400، وبالتالي الا فتنا 400 خصنا نطبقو العلاقه ديال لا رومارك ديالنا. دونك الا فتنا 400 خصنا نعاودو نقصو 400 تفاديا لانني خصني نفوت 400 ونقص 400. كندير انايا في العلاقه ديالي بان لو جيزمون ا بي كيساوي لو جيزمون بي ا بلس او موان 200. دونك هذه هي العلاقه العامه. دونك شنو هي العلاقه ما بين اولا شنو هو لو جيزمون ا بي و لو جيزمون بي ا؟ هو لو جيزمون ديال جوج ديال لي ديريكسيون اللي هما في لو سونس كونترير. دونك لو جيزمون ا بي لو جيزمون بي ا. دونك اون فوا كيكونوا عندي جوج ديال لي سونس كونترير، دونك راه لو جيزمون ديالهم كيساوي واحد كيساوي الاخر بلس او موان 200. دونك فوقاش نزيد وفوقاش نقص؟ الا كان عندي لو جيزمون بي ا صغير على 200، دونك في هاد الحاله غندير لو جيزمون ا بي راه هو لو جيزمون بي ا بلس 200. بما ان هذا صغير على 200 وزدت له انا 200، دونك هاد القيمه كامله اللي هي لو جيزمون ا بي ما غاديش تفوت ليا 400، وبالتالي كنبقى في ديك لا كونديسيون ديال لو جيزمون خصو ما بين 0 وما بين 400. الحاله الثانيه هو انه لو جيزمون بي ا الا كان كبير على 200، دونك في هاد الحاله كيولي عندي لو جيزمون ا بي هو لو جيزمون بي ا موان 200. دونك هذا كبير على 200 الا نقص منه 200 دونك اوتوماتيكمون غادي يبقى ليا ما بين 0 وما بين 400. اوتوماتيكمون على الاقل ما غاديش يوصل ليا، ما غاديش يكون سالب، حيت ديجا هذا كبير على 200 غادي نقص 200 غادي يعطيني واحد القيمه اللي هي فوق من الزيرو، ما غاديش يعطيها ليا سالبه. دونك اللي نعقلوا عليه هو انه الا كانوا عندي جوج ديال لي سونس اوبوزي، لو جيزمون ديال جوج ديال لي سونس اوبوزي، دونك راه واحد كيساوي الاخر بلس او موان 200. كتبقى صحيحه حتى الا كتبت ان لو جيزمون بي ا كيساوي لو جيزمون ا بي بلس او موان 200.